متفقين؟ دونك بيان سور الفلكه بيان سور عندها المركز اللي هو اوميغا. اوميغا شنو هما الاحداثيات ديالها؟ ا بي سي. اوكي دونك هادي اوميغا تو سامبلومون سيتادير كوا ا بي سي. تو سامبلومون يعني باغ اكزومبل غنديرو الاسقاط على المستوى مثلا هنا او ايسي بيان سور هنا اي اولا جي مي بيان سور اي بيان سور لا باز اولا الاس اس هنا ايسي كا بيان سور هنا زد y x. متفقين؟ دونك بيان سور باغ اكزومبل فاش ندير الاسقاط ديال الاوميغا على المستوى او اكس y كتعطيني البوتيت اوميغا. اوكي دونك بيان سور الافصول ديالها في هذه الحاله هو ا بيان سور هي المسائل القيمه. الارتوب ديالها بيان سور هو القيمه باغ اكزومبل تو سامبلومون ندير لكم باغ اكزومبل كوم سا بيان سور هادي هي بي. وبيان سور الارتفاع ديالها دونك كيكون متوازي مع هذا يعني كوم سا. دونك هادي بيان سور هي سي. متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا مزيان هنا سي بيان سور القطر هو هذا هو قطر فلكة. متفقين؟ دونك الوراء ديالها كوم سا والامام ديالها كوم سا يعني كيبان لكم من الوراء ومن الامام في واحد الفلكة. متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. دونك باغ اكزومبل فاش كنقول فلكة قلت لكم يعني النقط اللي كتنتمي للمحيط ديالها يعني اي نقطة كتنتمي للمحيط. باغ اكزومبل غناخد هاد النقطة هادي ام كيف ما كانت ام للاحداثيات ديالها اكس y زد. متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا مزيان يعني قلنا المسافة اوميغا ام كتساوي ار. متفقين؟ يعني المسافة اوميغا ام كتساوي ار يعني المسافة ما بين المركز وما بين اي نقطة كتنتمي للمحيط ديال هاد الكرة هادي اللي هي الفلكة. النقط اللي كتنتميو للفلكة كتكون بيان سور المسافة ما بيناتهم كتساوي ار. متفقين؟ بيان دونك بيان سور نديرو الاسقاط باغ اكزومبل على المستوى تعطيني مثلا هاد النقطة كوم سا باغ اكزومبل هي هادي هي النقطة مثلا بوتيت ام. متفقين؟ دونك غنديرو الاسقاط هنا غتعطيني هاد بوتيت اكس. غنديرو باغ اكزومبل الاسقاط هنا غتعطيني هنا بوتيت y باغ اكزومبل. غنديرو الاسقاط كوم سا باغ اكزومبل غتعطيني هنا بوتيت زد. متفقين؟ بيان دونك لاحظوا معايا مزيان. لا بغيت بيان سور اوميغا ام المسافة اوميغا ام. اوكي بيان سور اوميغا ام شفناها بيان سور في الدرس. اوكي دونك مسافة ديال واحد يعني المسافة هي بيان سور مسافة اوميغا ام هي تو سامبلومون هي من ضمن المتجهة اوميغا ام. وي نو بيان سور المتجهة او ام هي بيان سور المتجهة اوميغا ام. الاحداثيات ديالها تو سامبلومون شنو هي بيان سور الافصول ديال ام كنقسم منه الافصول ديال اوميغا. الافصول ديال ام هو اكس وكنقسم منه بيان سور الافصول ديال اوميغا اللي هو ا. وبيان سور الارتوب y موان بي والارتفاع هو زد موان سي يعني مباشرة هو جذر مربع كوا اكس ناقص ا أس 2. متفقين؟ زائد y ناقص بي أس 2. دونك نحاول نبدل الستيلو باسكو يعني مبقاش كيبان مزيان. بيان سور زيد شنو بقى لي؟ بقى لي اي زد موان سي زائد زد موان سي أس 2. متفقين؟ هادي بيان سور هو المنظر. بيان دونك بيان سور هادشي شنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا ار. ها هي درتها لكم هنا. بيان دونك لاحظوا معايا الا رفعت هذا أس 2 وهذا أس 2 تو سامبلومون شنو غادي يوقع؟ غتعطيني بان اكس ناقص ا أس 2 زائد y ناقص بي أس 2 زائد زد ناقص سي أس 2 كتساوي ار أس 2. تو سامبلومون هذه هي المعادله الديكارتيه ديال بيان سور الفلك. اوكي دونك المعادله الديكارتيه ديال الفلك. متفقين؟ دونك باش تكونوا فهمتوا منين جات. اوكي بيان دونك لتكن دونك المعادله الديكارتيه للفلكه اس المركز ديالها اوميغا والشعاع ديالها ار هي دونك المعادله هي تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان ندير لكم بالاحمر هي هذه. دونك هي اكس ناقص ا أس 2 زائد y ناقص بي أس 2 زائد زد ناقص سي أس 2. هادشي كيساوي ار أس 2. دونك يعني درنا ار أس 2 غير باش نحيدو الجذر المربع تو سامبلومون. كنتمنى يعني تكونوا فهمتوا معايا منين جات. بيان دونك نمسح هنا ونعطيكم واحد شي مثال بسيط اوكي باش تفهموا معايا. دونك شي مثال بسيط باش تفهموا بيان سور المفهوم ديال الفلك اللي بسيط بزاف. اوكي دونك مثال باغ اكزومبل السؤال ديالي حدد المعادله الديكارتيه للفلك. حدد
المعادلة الديكارتية للفلكة اس لي المركز ديالها هو او، يعني هو او هذا، والشعاع ديالو هو واحد. تو سامبلومون غتعوض مباشرة، بيان سيغ او الاحداثية ديالو هو صفر صفر صفر، متفقين؟ بيان. دونك تو سامبلومون تعوض مباشرة، يعني اكس ناقص صفر أس اثنان يعني اكس أس اثنان، إكغيك ناقص صفر أس اثنان يعني إكغيك أس اثنان، زد ناقص صفر أس اثنان يعني زد أس اثنان. هادشي كيساوي ار أس اثنان. ار في هاد الحالة هو واحد، يعني واحد أس اثنان اللي هي واحد مباشرة. أيضا لتكن أو ليكن أو لتكن النقط بيان سور لتكن أ اللي غناخد مثلا واحد واحد واحد، و بي مثلا اثنان واحد باغ اكزومبل صفر مثلا. اوكي بيان. دونك حدد معادلة الديكارتية لسفير التي قطرها هو القطعة أ بي. اوكي بيان. دونك تو سامبلومون نهضر معايا مزيان. شنو خصني بيان سور باش نكمل المعادلة الديكارتية؟ خصني المركز والشعاع. مي هنا عطيني القطر، واش القطر نقدر نجبد منه المركز، إحداثية المركز وقياس الشعاع؟ اوكي وي. دونك يعني نخدم. دونك بيان سور باش كندوي على بيان سور منتصف قطعة. دونك منتصف قطعة بيان سور ا بي. بيان سور عندنا واحد الأ بي ها هي. دونك بيان سور هي بيان سور نديرو المتجهة ا بي. دونك بيان سور المتجهة ديال ا بي شنو هما الإحداثيات ديالها؟ تو سامبلومون هو اكس بي ناقص اكس ا، يعني اكس بي يعني اثنان ناقص واحد يعني واحد مباشرة، إكغيك بي ناقص إكغيك ا يعني واحد ناقص واحد يعني صفر، وبيان سور زد بي ناقص زد ا تو سامبلومون هي صفر ناقص واحد يعني ناقص واحد. بيان. دونك هادي بيان سور هو بيان سور كوا إحداثيات هاد ا بي. بيان. دونك دابا أنا بغيت بيان سور منتصف القطعة. دونك بيان سور بغيت منتصف القطعة مثلا أوميغا. شنو هما الإحداثيات ديال أوميغا؟ تو سامبلومون أوميغا الإحداثيات ديالو أنني كنشد بيان سور باغ اكزومبل نديرها مباشرة هنا. دونك لاحظوا معايا مزيان، كنشد بيان سور اكس بي وكنقسم منه اولا كنزيد عليه اكس ا وكنقسم على جوج بيان سور باش نذكركم، باسكو يعني هادشي فريمون خصو التذكير. دونك لاحظوا معايا مزيان، غنحاول نوصل لكم غير في المستوى. بيان سور راه داكشي كينطبق على الفضاء. اوكي بيان. دونك باغ اكزومبل عندنا واحد كوم سا، بحال القطعة مثلا ا بي. ا بي هي هادي مثلا. دونك المنتصف ديالها مثلا هو هذا سي. دونك سي تو سامبلومون بيان سور هنا بيان سور اكس ا، هنا اكس بي. هنا بيان سور غنخدمو غير في المستوى، وبيان سور غنعمو داكشي في ليسباس اولا في الفضاء. هنا ايكغيك ا، هنا ايكغيك بي. دونك بيان سور هاد المسافة هي نفس هاد المسافة، وهنا كذلك هاد المسافة هي نفس هاد المسافة. مي هنا بيان سور هذا هو اكس سي وهذا هو ايكغيك سي. دونك اكس تي شنو كيساوي لي؟ كيساوي هاد المسافة زائد هاد المسافة. دونك هاد المسافة شنو كتساوي؟ اكس بي ناقص اكس ا وكنقسم على جوج. مي اتونسيون خصني نزيد هاد المسافة اللي هي اكس ا، يعني تو سامبلومون غتعطيني اكس بي بليس اكس ا مقسوم على اثنان. نفس الطريقة مع ايكغيك سي. دونك ايكغيك سي غتعطيني بيان سور ايكغيك بي زائد ايكغيك ا مقسوم على اثنان. دونك يعني اون جينيرال كذلك درنا بالنسبة للسي زد سي كيساوي زد بي زائد زد ا مقسوم على اثنان. متفقين؟ دونك يعني نطبقو هادشي. دونك تو سامبلومون شوف معايا، سا بليس سا ديفيزي باغ دو يعني 3 سور 2. سا بليس سا يعني واحد زائد واحد مقسوم على اثنان، يعني غتعطيني واحد مباشرة. اثنين مقسوم اثنين على اثنان. هنا بيان سيغ واحد زائد صفر يعني واحد مقسوم على اثنان. هذا تو سامبلومون هو المركز. دونك شنو بقالي؟ بقالي بيان سيغ خاصني نجبد كوا الشعاع. الشعاع هو بيان سيغ هو نصف المسافة ا بي، يعني ار دونك يساوي المسافة ا بي وغنقسم على جوج. دونك نجبد دابا المسافة ا بي. دونك ا بي بيان سيغ مباشرة المسافة ما بين ا و بي تو سامبلومون هي جذر مربع ديال اش ديال اكس بي ناقص اكس ا أس اثنان يعني واحد ولا اثنان ناقص واحد أس اثنان يعني بيان سيغ هي واحد أس اثنان. هنا بيان سيغ واحد ناقص واحد يعني هي صفر أس اثنان. وبيان سيغ هنا صفر
كنتمنى يعني راه كنحاول هادشي فريمون نجرب حيت ساهل. اوكي راه ماشي شي حاجه صعيبه، هادشي درناه قبل، درناه في الفقرات يعني السابقه، دونك هاداك الشيء علاش بيان سور كنحاول نجرب باش ما نضيعوش الوقت. اوكي سي كنتمنى تكونوا كتفهموا الامور. بيان دونك هنا صفر ناقص واحد يعني تعطيني ناقص واحد مع هذيك اس اثنان، يعني هي واحد اس اثنان، ولا ندير لكم ناقص واحد اس اثنان بالنسبه لكم. بيان دونك بيان سور جذر المربع ديال هادشي شنو غادي يساوي ليا؟ دونك بيان سور هنا واحد زائد واحد يعني جذر المربع اثنان، تو سامبلومون غنقسم على اثنان، يعني اغ شنو غيساوي ليا؟ جذر مربع اثنان مقسوم على اثنان. دونك يعني في الاخير شنو غنحصل على معادله ديكارتيه. دونك معادله ديكارتيه نديرها لكم ici هنا. اوكي دونك بيان سور هي اكس ناقص 3 على 2 الكل اس 2 مركز إيكغيك ناقص واحد زائد إيكغيك ناقص واحد الكل أس 2 زائد زد ناقص واحد على 2 زائد زد ناقص واحد على 2 الكل أس 2. هادشي شنو كيساوي؟ كيساوي شعاع أس 2. شعاع أس 2 هو جذر مربع 2 على 2، يعني إلا درت لي أس 2 غتعطيني 2 على 4، 2 على 4 هي 1 على 2 مباشرة. متفقين؟ 1 على 2. بيان.